بعد غياب 24 سنة وأخيرا رجعت للعراق. هنا استأجرنا مزرعة، تعالوا أشوف لكم المزرعة. هاي هنا أول ما تدخلون استقبال كبير مطل على الحديقة، وبالحديقة اكو هم مسبح، هنا مسبح صغير موجود، اطلالة كلش حلوة. ويجي مطبخ، هذا المطبخ بارد، وهنا المطبخ حار اللي نقدر نسوي أكل بيه. وبعدين هنا يجي مغاسل والغرفة مال النوم وانتو الكرامة، هذا تواليت وحمام. بعدين جينا سوينا ريوق، هو أهم شي الريوق، سوينا بيض وطماطة مثل ما تشوفون. طبعا الأجواء كانت كلش حلوة لأن عائلة ومن زمان ما شايفتهم، صار 24 سنة، يعني إفراق كلش طويل. وهذا هنا قريبا خلصنا، وبعدين شربنا شاي ورا الريوق، وبعدين قررنا انه نسوي غدا، فنريد نروح نشوي. سوينا الدجاج، وهنا كانوا الأطفال هم دا يلعبون، وسوينا تمن ودجاج، علقناها علق. وهنا هماتينا الولد قالوا خلينا نلعب طوبة، فلعبنا طوبة. ذولي أولاد أختي وابن أخوي هماتينا كان ويانا. وهنا ردنا نشوي دجاج بس شفته قليل، فرحنا السوبر ماركت قريب اكو موجود نشتري دجاج، وجبنا الدجاج قطعناه وطماطة وبصل، وهنا شيشنا من عنده نحمود نشوي. فجماعة طبعا حضروا المنقلة، وبعدين غيرنا المكان الشوي لأن كان برا مطر. بعد ما خلصنا شوي هسه وقت اللغف، وهنا خلصنا رحلتنا وياكم، ومع السلامة.